السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنحضر مع بعض بانيه بتتبيلة جديدة طعمها خطيرة. معانا هنا بولة 5 معالق من الدقيق، معلقتين ونص من النشا نص كمية الدقيق حسب كمية البانيه اللي انت بتعمليها. معلقتين ونص من النشا، كوباية زبادي، نص معلقة من البصل البودر، نص معلقة من الفلفل الاسود، نص معلقة من البابريكا، نص معلقة من السبع بهارات، نص معلقة من الملح، بيضتين. هنجيب نص كوباية من المية، وحسب القوام ما يبقى معاكي زي ما انت تحبي. هنستعمل المضرب، في ثواني هتفك معانا. هنكون محضرين البانيه بتاعنا. البانيه يا جماعة ما بينغسلش، يفضل ما ينغسلش، لان لما بنغسله هو بيشرب مية، فمش هيشرب معانا التتبيلة كويس. وبعدين البانيه ده قلب اللحم نفسه، هنغسل قلب اللحم ليه. هنضيف البانيه وهنسيبه على الأقل خالص ساعتين. كل ما كانت مدة النقع في التتبيلة أكتر كل ما كان الطعم أحلى. الكفر استحالة يفك منك. معانا هنا البقسماط بتاعنا، الصورة مش واضحة قوي، البولة غويطة. بس احنا كنا بنحط قطعة البانيه ونضغطها كويس قوي لحد ما تاخد كفر حلو. هنخلص كل الكمية اللي معانا بنفس الطريقة. بنطلع البانيه من التتبيلة بالشوكة عشان ما نبهدلش ايدينا، وايدينا تشيل معانا من البقسماط ونبهدل الدنيا. هنروح نحضر رز بطريقة وهمية بجد، هتستغني عن الرز البسمتي نهائيا، سواء جنب المشويات او البانيه. الرز ده بجد يا جماعة في حتة تانية. معانا الحلة فيها زيت، سخنا كويس، نزلنا بالرز، جزراية مقطعينها بالشكل ده، وهننزل بمعلقتين من السمنة البلدي، بس المقطع ده ملقتوش تقريبا ما سجلش وانا بصور. اول ما بحط الرز بحط معاه معلقتين من الزبدة. معانا مكعب دجاج، نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، 1 لومي، عود قرفة، 2 ورق لوري، 4 حبات من الحبهان. والحبهان يفضل يا جماعة نضغط عليه بأي حاجة كده
بمعلقة او كده، نفتح الحبهان بس عشان ريحته بتبقى اقوى وتظهر اكتر، ما نحطوش حب سليم سواء في الرز ده او في اي حاجة تانية. احنا مسافة ما بنحط التوابل اللي معانا بننزل بالمية على طول او الشوربة زي ما تحبي. مية مغلية كويس معانا. شايفين لونه مفلفل ازاي؟ ده لونه بعد ما استوى، ده شكله، طعمه وريحته بجد خطير. هنقلي البانيه. معانا طرق كتيرة لتتبيلة البانيه، ان شاء الله هنزل لكم تاني طرق اكتر لتتبيلة البانيه، كلهم احلى من بعض. عندي كام وصفة حلوين بجد. هنحضر مع بعض سلطة الحياتي. معانا طماطم متقطعة صغير، خيار، طماطمية مبشورة، نص معلقة من الكمون، نص معلقة من الشطة البودرة، نص معلقة من الكزبرة، نص معلقة من الفلفل الاسود، قرن فلفل اخضر بارد، قرن فلفل احمر، وحبة من البقدونس والكزبرة الورق بتاعهم، ليمونة، معلقة من الخل، ونص معلقة من الملح. نص معلقة من الملح. ومعانا مكعبات تلج، ممكن تضيفي بصل لو حابة، البصل الأحمر. كوباية مية وهحطها في التلاجة لحد ميعاد الأكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشوفكم في فيديو جديد في رعاية الله.